طيب اقعد. اذا بدي اوصل من R1 ل R3 انا ممكن امشي باكثر من طريق عندي هون. معايا علاء؟ عبد العزيز. R1 اذا بدي ابعت داتا مثلا عندي هون نتورك بدها تروح باتجاه R3 انا ممكن اسلك طريق عن طريق R6 وممكن اروح عن طريق R7 وممكن اروح عن طريق R5. كل راوتر هون انا ممكن اوصل له باكثر من طريق. في الستاتيك راوت انت تقدر تعمل هون راوتنج وتشغل الدنيا، بس المشكله وين؟ اذا انا مثلا قلت له من R1 بدي اروح باتجاه R3 او R6 او R2 مثلا وصار مشكله عندي هون بالكونكشن، انا مضطر ارجع اعمل كونفجريشن من جديد للراوتر تبعي عشان اغير ايش؟ المسارات كلها. مش بس هيك، لو جبت راوتر جديد وضفته هون انا مضطر افوت على الراوتر واعرف له كل الشبكات واروح على كل الراوترز واعرف له الشبكه الجديده اللي ركبت عندي. صح ولا لا؟ هذا الحكي راح ياخذ منا وقت وجهد وممكن نسبه الخطا تكون عاليه جدا. ليه؟ انت ممكن بالغلط تعرف على راوتر طريق مش صحيحه فتصير عندك مشاكل بالراوتر. ايش الحل؟ الحل انه استخدم دايناميك راوت. الدايناميك راوت انا في عندي مجموعه من البروتوكولز احنا ممكن نستخدمهم في عمليه الراوت. ايش راح يكون الفرق؟ اقعد تست جوا بس تصير عمليه كونفجريشن. ايش الفرق بين انه اعرف ستاتيك او اعرف دايناميك؟ مثلا انا في عندي اكثر من نوع من البروتوكولز وحكيناهم في بدايه الشرح لما كنا نحكي عن الستاتيك راوت. انا في عندي شيء اسمه ريب بروتوكول، في عندي بروتوكول اسمه EIGRP، عندي بروتوكول اسمه SPF، هذول مطلوبين منا بالسيسيانيه. لما اجي اعرف اي راوتنج بروتوكول من هذول اللي راح يصير عندي هون كما راجع على R1 واعرف له ريب، وR6 R2 R5 R3 R4 ونفس الشيء R7 بالضبط. بدخل بعرف الرب على كل الراوتر. اللي راح يصير هون شو؟ اذا كنت مشغل مثلا رب فيرجن 1 اول ما اعرف الرب على الراوتر راح يصير يبعث برودكاست مسج باتجاه الراوتر هذا وباتجاه الراوتر هذا وباتجاه الراوتر هذا، طبعا حسب الانترفيسز اللي بفعل عليهم البروتوكول تبعي. يعني انا بدي افترض انه انا مفعل الرب على كل الانترفيسز الموجودين على الراوتر، فراح يصير يبعث برودكاست مسج للراوترز اللي قدامي. البرودكاست مسج بيكون باعت كل النتوركس اللي هو بيعرفهم لمين؟ لهذا الراوتر. هذا الراوتر راح ياخذ المعلومات اللي وصلت له من R1 ويروح يخزنها بشيء اسمه ريب داتابيس. يعني الشبكات اللي راح توصل من R1 ل R6 راح يروح يزتها بشيء اسمه ريب داتابيس. R2 نفس المبدا، R3 R4 R5 R7 كل واحد منهم راح يستلم الشبكات من الراوترز اللي بباله ويروح يحطهم وين؟ في ريب داتابيس. بعد هيك ببلش يحسب شيء اسمه بيست باث، افضل مسار. كيف يعني؟ انا لو بدي اطلع من R1 باتجاه R3 افضل مسار ممكن اسلكه مين؟ هذا اللي راح يحدده مين؟ الريب بروتوكول مش انا. الريب بروتوكول راح يحدد افضل مسار للنتوركس اللي بيتعامل معها. فمثلا عشان اوصل للشبكات المربوطه على R3 بالنسبه للريب بيجي كيف بيشتغل؟ بيجي بيحسب انا راح اطلع من R1 اروح باتجاه R6 ايوه، من R6 ل R2 2، من R2 ل R3 3. يعني انا بحتاج عشان اوصل ل R3 3 هوبس، 3 خطوات. بس لو طلعت من R1 باتجاه R5 ل R3 انا بحتاج 1 2. بما انه عدد الهوبس اقل مباشره الرب الموجود على R1 راح يعتبر هاي الطريق هي افضل مسار لمين؟ للشبكات الموجوده على R3. R7 مثلا بده يوصل للشبكات الموجوده على R6 نفس المبدا، راح يحسب كم هوب انا ممكن استغرق عشان اوصل لراوتر 6 من كل الاتجاهات. طبعا اقل عدد هوبس بالنسبه له راح يكون ايش؟ البيست باث،
البيست باث مباشره بيحولوا مين لوين الريب؟ بيحولوا على الراوتنج تيبل. طيب الريب اول ما نعرفه على الراوترز تبعونا، ريب فيرجن 1 ببلش يبعت برودكاست مسج: يا جماعه انا شغال عندي ريب وهي الشبكات اللي عندي. نفس المبدا، كل الراوترز راح يعملوا نفس الحركه. كل راوتر راح يستلم برودكاست مسجز، راح يخزنها عنده بداتا بيس، بعدين يحسب افضل مسار. بعد ما بيحسب افضل مسار، دائما افضل مسار بيترحل وين؟ على الراوتنج تيبل. هيك انا بصير اقدر اوصل لاي شبكه بدي اياها. هاي الميزه الاولى، ان انا مش مضطر اعرف النتوركس على كل الراوترز. يعني مش مضطر اجي على راوتر 5 و4 سوري واحكي له عن 10 10 26 10 10 16 10 10 17. الرب هو لحاله راح يتعرف عليهم من خلال مين؟ R7 وR2 وR5. ليه؟ لانه هذول راح يبعثوا له النتوركس اللي هو بيعرفها. R1 راح يبعث ل R5 الشبكات اللي هو بيعرفها، فمباشر راح يبعثها لمين؟ ل R4. كل راوتر عنده معلومات راح يزتها على مين؟ على الراوترز الكبار. بالنسبه ل R1 راح ياخذ المعلومات من R6 وR5 وR7، صح؟ دول احنا بنسميهم نيبر. الراوتنج بروتوكولز بنسميهم ايش؟ نيبر. نيبرز يعني الجيران اللي ممكن من خلالهم الوصول للشبكات داخل التوبولوجي تبعك. الراوتنج بروتوكولز بشكل عام بيشتغلوا بهذه الطريقه، بس كل بروتوكول له اسلوبه وطريقه تعامله مع تحديد افضل مسار واليه تخزين البيانات. يعني الفرق بين البروتوكولز اللي راح نتعامل معهم هو آلية التعامل مع البيانات داخل النتورك أو بيانات الشبكات داخل النتورك، وآلية تخزينهم على الراوتنج أو على الراوتر سوري، وكيف بتعامل معهم لما يحولهم للراوتنج تيبل. بس آلية الشغل تقريبا واحدة. تمام؟ أنت مش مضطر تتعرف على الراوترز الشبكات اللي بيعرفهمش، لأنه الريب بروتوكول أو الإي اي جي ار بي أو الأو اس بي اف مسؤوليته يروح يجيب لك كل الشبكات ويسجلها عندك في الراوتنج تيبل. لو جبنا راوتر جديد وركبناه عندنا هون، شو بحتاج؟ بحتاج اقول له انت اشتغل على الريب. باي ديفولت راح يروح راوتر 1 يجيب له كل الشبكات اللي بيعرفهم، فمباشره راح يصير يعرف كل الشبكات الموجوده عندي وين؟ بالنت. وضحت الفكره تبعت الراوتنج بروتوكولز بشكل عام. شو معنى دايناميك راوت؟ تمام. راح نتعامل مع الراوتنج بروتوكولز اللي احنا مطلوبين منها زي ما قلنا، اللي هو ريب واي اي جي ار بي واو اس بي. راح نبدا اول شيء بالريب. الريب نوعين، يعني ريب فيرجن 1، عندنا ريب فيرجن 2. طبعا الافضل دائما نستخدم مين؟ ريب فيرجن. ليش؟ اول شغله الريب فيرجن 1 لما بيبعت ايش؟ برودكاست مسج. بيبعت برودكاست مسج. الريب فيرجن 2 بيبعت مالتي عن طريق الاي بي 224 0 0 9. الاي بيات مطلوبه منك لازم تكون حافظها اكثر من، يعني لما نيجي نقول المالتي كاست اي بي تبع الريب فيرجن 2 وانت مغمض 224 0. لا، اي بي واحد. كل بروتوكول له اي بي خاص. يعني ار 1 اذا انا مفعل عليه ريب فيرجن 2 راح يبعت لار 6 وار 5 وار 7، راح يبعت لهم مالتي كاست مسج فيها معلومات النتورك طبعا. هي اول ميزه. الميزه الثانيه بالنسبه لريب فيرجن 1 بيشتغل كلاس فول. يعني كلاس فول يعني هو بيفهم كلاس A كلاس B وكلاس C. طيب شو المشكله ممكن اواجهها؟ شو المشكله ممكن اواجهها بالكلاس فول؟
وشو المشكله الحواجز؟ كيف يعني؟ يعني مثلا لو عرفت الفيرجن 1 هون راح يعرف هاي الشبكه وهاي الشبكه. كيف راح يعرف؟ يعرف عادي. وين المشكله راح تصير على هذا؟ راح تصير المشكله على الراوتر. ناصر العامل التوبولوجي هيك تمام؟ عشان المشكله تصير على الراوتر. ليش؟ ما راح تحس الفرق الا بنتورك بهذه الطريقه. ليه؟ هذا الراوتر باخذ النتورك من هذول بس ما بعرف الباقي. فلما ياخذ النتورك راح ياخذها كلاس فول، لكن هذول لانهم مربوطين مع بعض راح ياخذوها زي وصل الكونفجريشن. تمام؟ المشكله بتكمن في بعض الراوتر يصير عنده مشاكل. كيف يعني؟ راوتر 3 راح يشوف هذول كلهم على انهم ون نتورك. راح يشوف هذول كلهم عليهم ايش؟ شبكه واحده اللي هي شبكه 10 0 0 0. تمام؟ هي معنى كلاس فول. كلاس فول انه راح يشوف الراوتر او الريب راح يتعامل مع الفيرست اوكتيف اول خانه. اذا اول خانه كلاس A فراح يعتبرها كلاس A كلها. يعني راح يعتبرها على 8. يعني 10 10 47 0 10 10 26 0 وباقي النتوركس بالنسبه للريب راح يعتبرهم على 8. تاخذ الماوس دي وتركز معي على 8. يعني راح اشوف الشبكات هاي كلهم عليهم ايش؟ 1. هاي معنى كلاس فول. لا هو لانه بيشتغلش على السبنت ماسك البي ال اس ام، هو بيشتغل على السبنت ماسك تبع الكلاس اما A او B او C بس. انت لما تيجي تعمل كونفجريشن للريب انت ما بتعطيه سبنت ماسك، انت بتعطيه سبنت بس. فهو راح يشوفه اما كلاس A او B او C. اما بالنسبه للريب فيرجن 2 فهو كلاس ليس بروتوكول. شو يعني كلاس ليس؟ يعني راح يتعامل مع الشبكه حسب السبنت ماسك اللي انت محدد له. راح يتعامل مع النتورك سبنت ماسك محدده. كيف بتصير العمليه؟ يعني كيف ريب فيرجن 2 بيشتغل كلاس ليس وريب فيرجن 1 بيشتغل كلاس فول؟ عمليه الكونفجريشن واحده لريب فيرجن 1 وريب فيرجن 2 بيخش عن بعض. لما اجي مثلا اعمل كونفجريشن على R1 باجي بقول له 10 0 0 0 لحاله راح يشغل الريب على كل الانترفيس. ليه؟ لانهم كلهم بدهم 10. حلو؟ الريب فيرجن 1 راح يبعث برودكاست في الشبكات بهذه الطريقه. ممكن يبعثها 10 10 16 0 10 10 0 سوري 15 0. هذا الراوتر راح يشوفها على انها ايش؟ على 8. يعني راح اشوف 10 0 0. تمام؟ لو انا عندي 172 راح اشوفها على انها ايش؟ على 16 لانها كلاس بي. فهذا الراوتر لما يبعث المعلومه راح يبعث بس السبنت. فالراوترز الثانيين راح يتعاملوا معها على انها ايش؟ اما كلاس A او B او C. لكن ريب فيرجن 2 لما يجي يبعث الابديت من راوتر 1 لراوتر 2 راح يجي يقول له انا عندي شبكه 10 10 16 صفر السبنت ماسك لها بهذا الشكل. هيك الراوترز الثانيين بيعرفوا ان هاي كلاس ليس. يعني هاي الشبكه فيها بس 4. وضحت الفكره هون؟ في حدا عنده اي مشكله لغايه اللحظه هاي؟ ايش كنت تستند اياه وانا بحكي؟ لا R1 اذا كنا شغالين في ريب فيرجن 1 راح يبعث برودكاست. كنا شغالين ريب فيرجن 2 منطقي راح يبعث ريب فيرجن 1 هاي المنطقه بس سوري هذا الجزء بس. اما ريب فيرجن 2 راح يبعث هذا الجزء وهذا. اوكي؟ الفرق انه ريب فيرجن 2 بيبعث سبنت ماسك، ريب فيرجن 1 بيبعث بس سبنت.
الريب فيرجن 1. اما الريب فيرجن 2 بيتعامل فول ومالتي اللي هو دي ال اس ام، وممكن يتعامل مع الفول. الشغله الثالثه والاهم اللي هي الاوثنتيكيشن. حاليا السكيورتي كثير مهم على بالنا، مهم جدا ان يكون في عندك دائما اوثنتيكيشن. كيف يعني؟ انا حاليا مش مفعل اوثنتيكيشن على فرض، وجيت هذا الكمبيوتر المربوط عندي هون شغال عليه موظف عنده هاكينج تولز تتعامل معها. انا ممكن شو اعمل؟ اجي اركب عندي هون تول معين تحول الجهاز از راوتر وفعل عليه الريب، فراح يبعث لار 7. ار 7 شو راح يعمل؟ راح يبعث له كل الشبكات تبعت النتورك. ابسطها انا ممكن اشغل على الكمبيوتر جي ان اس 3 واحط راوتر واربطه اكسترنال، فبتعامل مع الراوتر اللي فوق عليه ايش؟ راوتر حديث. فراح نصير نتبادل المعلومات مع بعض، فالهاكر راح يصير يعرف كل النتوركس الموجودين عندي في الشبكه. الحل اوثنتيكيشن. كيف يعني؟ انا بقدر اجي بالريب فيرجن 2 افعل اوثنتيكيشن، يعني كي احط كي للريب فيرجن 2. انت ار 4 بدك تاخذ مني معلومات، اول شيء بتبعث لي الكي، بعمل عليه مطابقه، اذا مزبوط ببعث لك الابديت، مش مزبوط ما ببعث لك الابديت. اي حدا بده ياخذ الابديت لازم يكون عنده ايش؟ الكي تبعي. واضحه؟ يس. انت بتقدر تعمل بين ار 7 وار 1 كي، بين ار 1 وار 6 كي، بين كل راوتر انت ممكن تعرف الكي اللي بدك اياه. يعني مش شرط يكونوا كلهم شغالين بنفس الكي. بيشتغل دائما مع مين؟ مع النيبرز، الراوترز اللي قدامي. ممكن اعمل هون كي واعمل هون كي واعمل هون كي، لان الكونفجريشن بتكون على مستوى مين؟ الانترفيس، مش الراوتنج بروتوكول. تمام؟ الكونفجريشن تبعت الاوثنتيكيشن بتكون على مستوى مين؟ الانترفيس، مش على مستوى البروتوكول. واضحه الفكره؟ بالنسبه لريب فيرجن 1 not supported الاوثنتيكيشن، لا يدعم الاوثنتيكيشن. تمام. الكونفجريشن بعدين شوف. كل اللي بعمله بفعل على الانترفيس اللي مربوطه مع الراوتر الجديد. نفرض هون الراوتر، باجي على راوتر 1 بفعل اوثنتيكيشن هون، واجي على هذا الراوتر بفعل هون اوثنتيكيشن، فبصير يحكوا مع بعض. لانه انت هون الاوثنتيكيشن بالانترفيس مش بالراوتر. في حدا عنده اي سؤال حتى هذه اللحظه؟ اللي راح نعمله احنا راح نفعل ريب فيرجن 1، بعدين نحول لريب فيرجن 2 باذن الله. يلا علاء اسال وانا جاهز بالاجابه. طب عليها ايش؟ لا سؤالك مش واضح. عندي هذا رايت ماله. اوكي اوكي. انا قصدك تصير داون؟ هي ما بتصير داون. الهاكينج تبع الديدوس مش انه بيعمل السيرفر داون، لا. ديدوس لا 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 لا. الديدوس انك بتبعت كميه ضخمه للسيرفر فببطل يقدر يجاوب حدا، فببين زي كانه داون، بس هو مش داون، بس هو مش قادر يعطيك اجابه. اكبر مثال على هيك السيرفرات لما تروح تطلع نتائج التوجيه توصل لمرحله انه عدد اليوزرز اللي بيستخدموه للحد الاقصى، فبطل يقدر يجاوب حدا غيره. هاي معنى الديدوس، مش انه يصير داون. ما هو انت بتقول لي بنج، هو بعت بنج كثير. لا طبعا، بس لسه جديده، احنا مش بليفل نحكي بهذا الموضوع. احنا رح نعمل لقدام. فيرجن 2 supported authentication، فيرجن 1 not supported. طيب خلينا نفوت على R1 ونبدا بسم الله. موجود على الشير اصلا.
راح نبلش براوتر 1 اللي هو ضبط الشاشه بعدين اعطيك. اوكي ريب، فوت بالفولدر تبعنا هتلاقي فولدر اسمه ريب، فولدر بتاخذ منه الفيديوهات والاشياء. شوفوا علي الكونفجريشن اسهل ما يمكن، الكونفجريشن اسهل ما يمكن. المهم اللي بعد الكونفجريشن راح تشوفوا هسه الكونفجريشن سطرين، بس بعد هيك هو الاهم. عشان اعمل كونفجريشن للريب بروتوكول بعمل له config t conf space t. اول شيء ايدك تنتين على الكيبورد، اوعى تحط ايدي واحده. conf space t مسافه t انتر. يلا راوتر، كلمه راوتر او يو، لا شيل الايه، راوتر مسافه. لما تعمل ستاتيك راوت بتقول له اي جروب، اما بدك تعمل كونفجريشن لراوتنج بروتوكول تبدا كلمه راوتر. ايش اسم البروتوكول بدك اياه؟ البروتوكول اسمه ريب ار اي بي. وانا انزل تحت؟ لا اكتب ار اي بي. اي بي، اي بي مش انسى. انتر، نكبس انتر. انت هسه جوا الكونفجريشن الخاصه بالريب بروتوكول. راح اجي اقول له نت صار نتورك ان اي تي اي تي مسافه. احنا عندنا كل الشبكات تبع 10 صح؟ يعني مش مضطر اعرف شبكه، اقدر اقول له 10 0 0 0. بس دقيقه قبل ما تكبس انتر بدي اعمل انا شغله. اكبسوا انتوا انتر. يا بتعرف كل شبكه لها عدد. يس يا رب يفتح. 10.0.0.0. مش هو شغال كلاسفول. انت باي ديفولت لما تكتب راوتر ريب وتكتب سنتر انت باي ديفولت فعلت بروتوكول ايش؟ بروتوكول ريب فيرجن 1. تمام؟ فلو كتبت له 10 10 10 او كتبت له 10 0 0 0 او كتبت له 10 10 16 0 بالنسبه له واحد. انا طبعا لسه ما كبست انتر عشان شغلت برنامج الواير شارك، بدي اشوف بالضبط ايش راح يصير اول ما اكبس انتر. اول ما اكبس انتر لاحظ هون طلعت مسج برودكاست مسج. كيف عرفت انها برودكاست مسج؟ هون الديستنيشن ايش؟ فول 255. ريب فيرجن كم؟ ريب فيرجن 1. لو فت على اي واحده فيهم وانا بقول لك راوتنج انفورميشن بروتوكول، لو كبسنا على السهم هون معطيني معلومات عن البروتوكول تبعي. لو كبست على تحت هاي لاحظ هون شو بعت لي؟ بعت برودكاست مسج. ايش جواها؟
جواها بقول له انا بعرف اي بي ادرس 10 10 15 صفر. المترك واحد. ايش المترك واحد؟ مش قلنا الراوتر بيحسب هوبس صح؟ راوتر 1 بعت لراوتر اللي فوق قال له هاي النتورك بينه وبينها هوب، يعني انا الهوب تبعها، يعني اذا جيتني انا بوصلك عليها. تمام؟ وعندي شبكه ال 10 10 17 صفر. تمام؟ اللي هي المترك تبعها كم؟ واحد. تعرفوا على بعض. اوكي؟ هسه بتروحوا على كل الراوترز تعطوهم نفس الكوماند. راوتر ريب انتر نتورك 10 0 0 0 انتر، ما عدا هي هاي 17 وهي 15 و16 وبعدين في الطرف. تمام؟ الشباب بتدخلوا عليهم كلهم. عين بقول لك كلهم بدك تعطوهم 10 10 0 0 0. راوتر 2 عنده كم شبكه؟ 10 0 0 وعنده 192 168 0 0. يعني راوتر 2 و5 و4 و3 او سوري راوتر 2 5 و4 عندهم 2 نتورك عشرات و192. راوتر 3 عنده ايش؟ شبكه واحده 192. راح اعرف انا وياك راوتر 2 واترك لكم الباقي. اوكي؟ نفوت كلنا على راوتر 2. دبل كليك على راوتر 2 فوق فوق الراوتر اللي فوق زر. دبل كليك دبل كليك ايوه. انا افضي لك الشاشه على راوتر 2. راح نقول له انتر ريكوست انتر 1 1 كونف تي على راوتر 2 كونف تي راوتر تاب انتر نتورك. اول شيء 10.0.0.0 بعدين نتورك 192 168.0. هيك الكونفجريشن تبعت راوتر 2 5 و 4. سوري نو نتورك. اي شبكه بدك تلغيها بتقول له ايش؟ نو نتورك 168.0.0 مره ثانيه حط هون اند طبعا نست. هلا خش تكمل عشان تعرف تشتغل صح بالبيت. بسم الله الرحمن الرحيم. قبل البريك احنا عملنا كونفجريشن للريب بروتوكول، وبرجع بكرر المهم مش دائما مش الكونفجريشن، ما بعد الكونفجريشن كيف الدنيا بتشتغل هذا اهم بكثير من الكونفجريشن. بتوقع شفت الكونفجريشن كلها سطرين يعني مش شيء عظيم. طيب اول شغله انت لازم تشيك على الشغل تبعك تتاكد شغلك صح ولا لا. في مجموعه من الشو كوماندز يا علاء انا لازم اتعامل معها. اول شيء علاء وين دفترك وقلمك؟ طب ليه بتستخدمهم؟ لا اشتغل على الثنتين. علاء اكتب بالمحاضره واحضر فيديو كله في النهايه عشانك انت والله العظيم، ولا ما بتفرقش معي قاعد مش قاعد شغال مش شغال انا ما راح استفيد منك، بس في النهايه انا بدي مصلحتك بس. في مجموعه من الشو كوماندز احنا كثير بهمونا. اول شو كوماند هذا الكوماند يستخدم مع كل الراوتنج بروتوكول. وظيفته استعراض المعلومات الاساسيه الخاصه بالراوتنج بروتوكول. يعني مثلا لو انا معرف ريب واي اي جي ار بي، اذا قلت له شو اي بي بروتوكولز بيعطيني الريب وبيعطيني الاي اي جي ار بي بروتوكول اثنين. تمام؟ معلومات عن هذا ومعلومات عن هذا. تعالوا مع بعض نشوف الكوماند هذا. نفوت على راوتر 1 اول شيء. قبل يس راوتر 1 and لازم طبعا تكون وين؟ على الادمن مود. شو اي بي بروتوكول. تعالوا نقرا ونفهم مع بعض الاشياء اللي بتلزمنا
بالشو كوماند هذا. مش كل شيء راح نحتاجه، يعني كاسيس يعني في معلومات راح ناخذها بس اللي احنا بنحتاجه. اول شغله بيقول لي هون راوتنج بروتوكول از ريب، يعني انت هون معرف ريب. اذا كان عندك راوتنج بروتوكول ثاني بس يخلص الريب بيعطيك اياه بالاسفل، يعني كل راوتنج بروتوكول بيعطيك معلوماته لحاله. وهنا بيقول لي send updates every 30 ثانيه، يعني كل 30 ثانيه بيبعت ايش؟ برودكاست مسج. بعد قد ايه راح يبعت النكست برودكاست مسج؟ بعد 20 ثانيه، يعني صار مره من ال 30 10 ثواني اول ما عملت الشو كوماند. واضحه؟ بعدين invalid after 180 ثانيه، hold time 180، flushed after سوري 240. شو يعني؟ قالوا له 14. انا هسه لو عملت شو اي بي بروتوكولز مره ثانيه هذا الرقم راح يكون متغير. وهذا ليش؟ بقول لك انا كل 30 ثانيه ببعت، اللي بعدها راح يكون بعد 20 ثانيه، لانه هذا رقم متناقص من ال 30 لغايه صفر ببعت، برجع 30 لغايه صفر برجع ببعت ولا مجرد. ايش يعني invalid after 180 flushed after 240؟ انا معرف عندي هاي النتورك، تمام؟ صار عندي مشكله على هذا المدخل او على هاي النتورك، يعني على الكونكشن اللي بيني وبين هذا الراوتر. فهاي الشبكه اللي انا بعرفها عن طريقه راح اخليها عندي بالراوتنج تيبل لمده 180 ثانيه بالراوتنج تيبل. هي حاليا مش شغاله، حتى لو مش شغاله بخليها عنده 180 ثانيه، وبيزيد عليها 60 تجوز تشتغل. فاذا مر 240 ثانيه والكونكشن ما رجعت مباشره شو بيعمل؟ بمسحها من الراوتنج. وضحت الفكره هون؟ بعيد سريعا. انا بعرف هاي الشبكه من خلال راوتر 9 6. صار عندنا مشكله المعينه بيني وبين ار 6 الشبكات. صار عندي مشكله حتى لو مشكله اوثنتيكيشن، مش احنا قلنا في اوثنتيكيشن ممكن نفعلها؟ انا مثلا فعلت هون اوثنتيكيشن وهون لا، شو راح يصير؟ راح يبطل في معلومات تتمرر بين التو راوتر، تمام؟ فراح استنى 180 ثانيه، ما صارش بزيد 60 لغايه ال 240، ما قدرتش اوصل لهاي النتورك مباشره، بعتبرها داون وبشيلها من الراوتنج، راح تنشال برضه بعد 240. وضحت الفكره تبعت الفلاش داي؟ ديفولت فيرجن كنترول، ايش الفيرجن اللي شغال فيه حاليا؟ سند فيرجن 1، يعني بقدر عن طريق الشو كوماند هذا اعرف ايش الفيرجن اللي شغال عندي حاليا. ريسيف اني فيرجن، يعني اذا كان الراوتر هذا ريب فيرجن 2 وانا ريب فيرجن 1 ممكن اخذ منه، بس انا راح ابعت ايش؟ فيرجن 1 بس. انا ممكن استلم ريب فيرجن 1 او فيرجن 2 بس ببعت فيرجن 1. واذا بتلاحظ تحت معطيك الانترفيسز والمعلومات، كاتب لي هون من خلال فاست ايثرنت 0 على 0. مش قلنا احنا الريب او الراوتنج بروتوكول بتتفاعل على الانترفيسز؟ فهون بيقول لي هاي الانترفيس انا ببعت منها فيرجن 1 وبستلم 1 و2. نفس الشيء في 0 على 1، نفس الشيء 1 على 0. انا ممكن اكون معدل الكونفجريشن واخليه يستلم فيرجن 1 بس، او معدل على الكونفجريشن واخليه يبعت فيرجن 2 فيرجن 1 ويستلم فيرجن 1 بس مثلا. فانا بعطيك ايش راح يتعامل معاه الراوتر تبعك. كي شين اللي هي عمليه الاوثنتيكيشن، واللي موجوده مع مين بس؟ مع ريب فيرجن 2، اللي موجوده مع ريب فيرجن 2. اذا كنت عامل اوثنتيكيشن على احد الانترفيسز انا بقدر اشوف معلومات الاوثنتيكيشن وين؟ في هاي المنطقه. بس بما انه ريب فيرجن 1 ما في شيء اسمه اوثنتيكيشن. فهم الفكره؟ طبعا كلمه كي شين معناها بالعربي ايش؟ شوف مداله المفاتيح تبعتك هاي اسمها كي شين. يعني هاي هيك اسمها كي شين.
لانه اصلا انا لما اعمل اوثنتيكيشن انا بعرف سلسله وبحط فيها اكثر من مفتاح، عشان هيك بسموها كي شين، لانه ممكن يكون عندي اكثر من كي جوا نفس الاسم. مفهوم الفكره؟ طيب هون بقول لي راوتينج فور نتوركس، يعني النتوركس اللي انت عرفتها. انت لما عملت نتورك شو كتبت له؟ 10.0.0.0. هاي راح تفرق معانا بالبروتوكولز الثانيين زي الاي جي ار بي والاو اس بي. تمام؟ اي نتورك انت معرفها راح تلاقيها هون. اللي انت بتكتبه از نتورك جوا الكونفجريشن هو اللي راح تشوفه بهاي المنطقه. فاذا انت عامل غلط للكونفجريشن تبعت النتوركس راح تلاقيها وين؟ هون. كيس الجيت واي. الجيت واي المقصود فيه النيبرز. مين النيبرز تبعون ار1 ار6 و5 و7. واذا بتلاحظ هون معطيني اي بي ادرسز تبعونهم كلهم 10 10 15 2 10 10 16 2 الى اخره. ديستنس 120. ايش يعني ديستنس؟ في عندنا شيء اسمه administrative distance. ايه الكلام ده بقى؟ انت ممكن تكون معرف النتوركس static، صح؟ وفي دايركت كونكتد. اول شيء في عندنا دايركت كونكتد وفي عندنا static. دايركت كونكتد لما تكون معرفها عن طريق مين؟ انترفيس او static في اي بي، صح؟ في عندك او اس بي اف، في عندك اي اي جي ار بي، في عندك ريب، في عندك بي جي بي. هاي كلها راوتنج بروتوكول، صح؟ طيب قد يصادف انه انت معرف اكثر من راوتنج بروتوكول. مثلا انت معرف دايركت كونكتد لانه الانترفيسز المربوطين مباشره بالراوتر يعتبروا دايركت كونكتد. لما كنا نعمل شو اي بي راوت كان يعطيني سي يعني دايركت كونكتد، صح؟ اس يعني ستاتيك. طيب لنفرض انه انا معرف مثلا في عندي دايركت كونكتد انترفيسز ومعرف ستاتيك ومعرف ريب. في النهايه انت ليه بتعمل راوتنج كونفجريشن؟ عشان تضيف الشبكات على الراوتنج تيبل تبعك، صح؟ صح ولا لا؟ طيب انا معرف هون ريب ومعرف اي اي جي ار بي، هون معرف اي اي جي ار بي ومعرف ريب، هون نفس المبدا. النتوركس اللي قاعده بتجيني من كم بروتوكول؟ اثنين. طب مين يتسجل بالراوتنج تيبل؟ ما بصير اثنين يسجلوا بالراوتنج تيبل، لانه هيك راح يصير عندك الراوتنج تيبل عليه مشكله. في شبكات معرفه عن طريق الاي اي جي ار بي وفي شبكات معرفه عن طريق الريب. يعني مثلا الريب بوصل لراوتر 3 عن طريق راوتر 5. ليش؟ لانه اقرب مسار، صح؟ الاي اي جي ار بي ما بيشتغل هيك. الاي اي جي ار بي ممكن يخلي الطريق هيك. ليه؟ في له اعتبارات معينه خاصه فيه، ما بيعتمد على عدد الهوبس. طيب انا اي نتورك بدي اسجل عندي؟ اسجل النتورك تبعت الريب ولا النتورك تبعت الاي اي جي ار بي؟ الراوتر هيك شو راح يصير فيه؟ راح يخش في الحيط، صح؟ شو كنتوا دائما بتحكوا؟ طيب الحل انا بعمل بريوريتي. هاي البريوريتي هي اللي بتعطي الافضليه لمين يسجل معلوماته بالراوتنج بروتوكول، راوتنج تيبل. يعني انا لما يكون معرف عندي اكثر من بروتوكول، مين اللي بتسجل له النتورك تبعته ومين لا؟ بيعتمد على مين؟ على الادمنستريتيف ديستانس تبعته. الادمنستريتيف ديستانس عباره عن رقم بيعطي بريوريتي للراوتنج بروتوكول يسجل معلومات الشبكات. فمثلا اذا كانت دايركت كونكتد فبتكون دائما زيرو، فهي التوب بريوريتي. دايركت زيرو، الدايركت كونكتد دائما الادمنستريتيف ديستانس تبعها كم؟ زيرو، يعني هي التوب بريوريتي. اي نتورك دايركت كونكتد بتتسجل بالراوتنج تيبل يا عبيده
مباشر. ليه؟ لانه الادمنستريتيف ديستانس لها زيرو. واذا كنت معرف ستاتيك من خلال انترفيس برضه راح ياخذ ايش؟ زيرو، لانه لما كنا نعمل شو كوماند كان يعطيك دايركتلي كونكت، صح؟ اما اذا كنت معرف ستاتيك باي اي بي فالديفولت ادمنستريتيف ديستانس له 1. واذا كنت معرف او اس بي اف فالادمنستريتيف ديستانس له 110. واذا كنت معرف اي اي جي ار بي 90. واذا كنت معرف ريب 120. واذا كنت شغال بي جي بي، البي جي بي نوعين، في internal بي جي بي فالادمنستريتيف ديستانس له 200، وفي external بي جي بي الادمنستريتيف ديستانس له 20. اوكي؟ مش تحفظيهم، انسي اسمك تنسيهم. هيك هي. انا ممكن مثلا احتاج ستاتيك واحتاج جي ار بي مثلا، او ممكن مثلا على الاي اس بي راوتر ناس اشغلهم اي جي ار بي وناس اشغلهم او اس بي. ممكن تدخل هاي المعايير لشغلات كثير. ممكن اكون انا معرف ستاتيك اصلا واروح اغيره للاي جي ار بي بس ما اشطب الستاتيك. فهمت علي كيف؟ في كيسز احنا ممكن من خلالها نستخدم هاي الطريقه، او مثلا احنا ممكن نعرف اي جي ار بي وبي جي بي، وهاي عند الاي اس بي بتصير اجباري على كل الراوتر. طب مين يسجل معلومات النتورك؟ فهمت علي؟ اذا كان اكسترنال اللي راح يسجلها مين؟ البي جي بي. واذا كان انترنال راح يسجلها الاي جي ار بي لانه اقل ادمنستريتيف ديستنس. وصلت؟ واضحه الفكره شباب؟ صاحب اقل ادمنستريتيف ديستنس هو اللي بتسجل له المعلومات. يعني انا على راوتر 1 في غير الريب بروتوكول موجود. لو قلت له شو، خليكم معي معلش مركزين، شو اي بي راوت ما حد يشتغل، يعني قصدي هنا امسح واطلع الشاشه لفوق عشان الكل يشوف. شو اي بي راوت، الراوتر تبعي شايف ال 10 10 26 صفر، تمام، على انها ايش؟ ار. شو يعني ار؟ ريب. ار يعني ريب. ال 10 10 26 اللي هي مين؟ هاي، شفت اللي بعرفهم؟ هاي ال 10 10 26. لو جيت قلت له conf t اي بي روت 10 10 26 صفر 26 صفر 255 255 255 252 سوري، بشوفها عن طريق الانترفيس اف 0 على 0. هيك هسه شو عامل انا؟ في عندي رب بيعرف هاي الشبكه، وانا معرف ستاتيك راوت بيعرف نفس الشبكه. مين اللي راح يسجل المعلومه بالراوتنج تيبل يا مصطفى؟ مين راح يسجل المعلومه بالراوتنج تيبل، الستاتيك ولا الرب؟ خليك معي وترك الموضوع. اوكي؟ اند شو اي بي روت. صحيح بكتب بس شايف الكل. لاحظ شو صارت؟ ستاتيك راوت. ليه؟ لانه الادمنستريتيف ديستانس للستاتيك اقل من الرب. بس هذا طبعا الديفولت. كيف يعني الديفولت؟ احيانا بحتاج انه اعدل على الادمنستريتيف ديستانس. انا ممكن اجي بالاخر واقول له 200. 200 يعني ايش؟ خلي لي الادمنستريتيف ديستانس 200. هيك مين اعلى، الريب ولا الاستاتيك هون؟ هون الاستاتيك. الاستاتيك صار كم؟ 200. فمين راح يسجل معلومات الشبكه؟ الريب. طلع قلت له شو اي بي 100%. كل ما قال لي الادمنستريتيف ديستانس كل ما كانت البريورتي. مين سجلها هسه؟ ريب. هذا بيجيك بالانترناشونال اكزام. بالانترناشونال اكزام بيجي بيقول لك احنا معرفين النتوركس بالريب ومعرفين الشبكه عن طريق هذا السطر. مين اللي راح يسجل معلومات شبكه ال 10 10 26 صفر بناء على الادمنستريتيف ديستانس اللي كتبته جديد؟ مين؟ الريب. واضحه؟
في حدا عنده مشكله هسه بموضوع الادمنستريتيف ديستانس؟ في حد بيحب اوضح اكثر من هيك؟ انا غلطت الستاتيك لانه كان الهدف منه بس افهمكم ايش معنى ادمنستريتيف ديستانس. هدول الارقام انسى اسمك تنساهم. الاي بيات تبعون له بروتوكول، وهي المعلومات شيء لازم يضل بمخك لانه بيعتمد عليهم الراوتنج بشكل كبير. حتى لما تروح على السي سي ام بي وتروح على السي سي اي اي انت لازم تكون تعرف، لانه الشغل كله معتمد عليهم بالراوتنج بالذات. اللهم اني بلغت، اللهم فشل. اذا سوري دائما بخربط فيه. شو اي بي فهمنا ايش يعني send update every، فهمنا شو يعني invalid، فهمنا شو يعني default version، الانترفيسز كيف بتتعامل، فهمنا شو يعني routing for networks والgateways plus الادمنستريتيف distance. هاي المعلومات اللي بتهمني من الشو اي بي بروتوكول. مهم جدا تعرف تقرا الشو كوماند. ليه؟ الترابل شوتنج كله هون. كيف بدك تعرف شو المشكله عندك؟ عن طريق الشو كوماند. عن طريق الشو كوماندز بتقدر تحدد شو المشكله وكيف بدك تعالجها. اول كوماند شفناه اللي هو شو اي بي بروتوكول. الكوماند اللي بعده بدي اشوف الداتابيس تبعت اللي هي جار بي اللي هو الريب 3، بقول له شو اي بي ريب داتابيس. خلينا نشوف الكوماند شو اي بي ريب داتابيس. لاحظ الان محتويات الداتابيس. اول شغله كاتب لي فوق 10.0.0.8، حاطط لي هون هذول النتورك اللي هم ايش؟ دايركتلي كونكتد، يعني الريب بيعرف الشبكات هذول بس ما سجلهم بالراوتنج تيبل. ليش؟ لانه الدايركت كونكتد 0 وانا 120، فالبريورتي راح تروح لمين؟ للدايركت كونكتد. مش قبل شوي لما عملنا شو اي بي راوت هون اي شيء دايركت كونكتد كان جنبه ايش؟ سي. ليه؟ لانه 0 ادمنستريتيف ديسك. بعدين بيقول لي ال 10 10 26 0 على 30 فيا مين؟ طب ليه عرفهم على 30 ما احنا قلنا كلاسلس كلاس فول؟ هو مجبر هون يعرفهم على هيك. ليش؟ لانه عنده شبكات ال 10 10 15، عنده 16 17. هو هذول النتوركس اتعرفوا هيك ليش؟ لانه هو عنده اصله زيهم، عنده زيهم. تمام؟ لاحظ شبكه ال100 شو متعرفه؟ كلاس فول. ليه كلاس فول؟ هو مش كونكتد دايركت معها، هو عرفها عن طريق مين؟ راوتر 7. فراوتر 7 بعت له اياها، سجلها عنده ايش؟ از فول كلاس لانه مش كونكتد دايركت معها. وضحت الفكره هون؟ ال 192 168 0 0 على 24 هي باي ديفولت كلاس سي، تتعامل معها زي ما هي. مظبوط؟ الشبكات اللي هو مرتبط فيها اذا كانت متشابهه مع شبكات ثانيه راح يتعامل معها زي ما هي، بس الاختلاف بيروح على مين؟ على الشبكات اللي مش مربوط فيها مباشره. يس اعطاها فول كلاس اي. عشان هيك بقول لك الشو كوماندز مهمين جدا، تفهم الدنيا كيف بتشتغل فعليا. عشان تعرف الراوتنج بروتوكول او اي بروتوكول عندك كيف بيشتغل لازم تستعرض الشو كوماندز تبعه. وضحت؟ واعطيكم المثال الاوضح. خلينا نروح كلنا على راوتر 3. راوتر 3 اللي هو مين؟ هذا الراوتر. هذا الراوتر مش مرتبط بالعشرات ولا بالمية، صح؟ اعمل شو اي بي ريب داتابيس. بص بقى
شبكة ال10.0.0/8 أنا بشوفها من خلال الثلاث راوترز دول. يعني زي كانوا عامل لود بالانس الزلمة وذكي. فول كلاس A وما عنده نتوركس منها، ما عنده نتوركس منها أصلا، فبناء على المعلومة اللي أخذها من الراوترز اللي قباله سجلها هيك. لو اشتغل فيرجن 2 كان أعطاني الكلاس تبعها، سوري أعطاني السبنت ماسك تبعها وعرفت 100%. فهمتوا الفكرة؟ وضحت المعلومة؟ يعني كلاس فل هو كلاس فل، بس متى لما ياخذ نتوركس هو ما بيعرفها او مش كونكتد معاها بتعامل معها از كلاس فل. انا بالعمد عامل اللاب هيك عشان نشوف الشغلات الصغيره هاي، لانها بتفرق معاك كثير. يمكن شغلات بسيطه بس بتفرق معانا كثير. ما طلع عندك؟ شو اعطاك ولا شيء؟ اعمل شو اي بي بروتوكولز. ليه؟ مقطوع من الشجره يعني ار3. اعمل له اياها على السريع، مش مستاهله. راوتر ريب نتورك 192.168.0.0 اند انتهى الموضوع. كبر انا ستارت انا بالاخر عادي. لا مو بتاثر لما يدخل الراوتر. اوتو سمري اللي هو عاملها سمري واختصرها لكلاس فل. ايه معنى اوتو سمري؟ راح نوضحها اكثر مع الاي اي جي ار بي والاو اس بي. بس هي الفكره تبعتها انه يدمج مجموعه من الشبكات تحت صبنه ماسك. لا هذول بعاد عنه. شفت راوتر 1 كيف تعامل معهم؟ تعامل معهم منفصلين. ليه؟ لانه اصلا عنده دايركت كونكتد نتوركس منهم، وشاف الشيء البعيد زي ال100 شاف على انها كلاس A. كلاس A عمل لها سمري على انها كلاس A. اذا بتلاحظ كل الشبكات هون العشرات شو عملها هو فوق؟ سمري بالكلاس A. يعني لما يبعتها ببعتها هيك، لما يبعتها ببعتها هيك، بس هو راح يتعامل معها ليش؟ بهذه الطريقه لانه عنده نتوركس منها. وصلت؟ لغايه اللحظه في حدا عنده مشكله؟ فيرجن 1 لا، لانه كلاس فول بروتوكول فما بزبط تعمل له نوت. لانه كلاس 2 او فيرجن 2 يس يو كان، بس فول لا. في حدا عنده اي مشكله لغايه اللحظه هاي؟ ضل اخر شغله سؤال. invalid input معناته انت كاتب الكوماند غلط، ركز على الكوماند هيو وارجع اكتبه بس. او انت كاتبه انت على الكونفجريشن تيرمينال ولازم تكون على ادمن مود. اعمل اند. طيب ضل اخر شيء نشوفه اللي هو الراوتنج تيبل. هاي جيد. لو قلنا له شو اي بي راوت نستعرض معلومات الراوتنج تيبل على ار 3. هون اعطاني الراوتنج تيبل تبع راوتر 3. لاحظ الراوتنج تيبل. هل الجهاز راح يستطيع انه يحكي مع شبكات على راوتر 1 او راوتر 3 او راوتر 6 او راوتر 7؟ ليه؟ لانه مش راح يقدر يحدد النتورك وين اتجاهه. بالتالي تلاحظ عامل لود بالانس على كل الشبكات. وهي معناها لود بالانس. كيف يعني؟ انه اوصل لشبكه من اكثر من طريق. هاي بنسميه احنا لود بالانس، يعني راح يبعت شوي من هون شوي من هون شوي من هون.
راح يوزع البيانات، الداتا اللي راح تنبعث. يعني مثلا انت قاعد تعمل داونلود فايل، الداونلود فايل راح يروح لك جزء منه هون وجزء منه هون وجزء من هون. وضحت الفكره؟ هاي معنى لود بالانس. هون حاطط لي 120 120 يعني ايش؟ administrative distance على واحد. شو يعني على واحد؟ المتر. كم هو بيني وبين هاي الشبكه؟ اذا بتلاحظ ال 100 حاطط لي 120 اللي هو administrative distance على 2. شو يعني على 2؟ يعني انا بقدر اوصل لهي الشبكه من خلال انه امشي 2 هوبس، بمر على 2 راوترز عشان اوصل لهي النت. وضحت الفكره؟ هاي المشكله مستحيل تحلها في ريب فيرجن 1. عشان تقدر تحلها وين؟ هون. شو بقول لك هون؟ فيا هذا الاي بي اللي هو راوتر 5، فيا هذا الاي بي اللي هو راوتر 4، هذا الاي بي فيا راوتر 2. يا رب. طبعا هون التايم قد ايه صار له بيعرفه. طيب جميل جدا. هذا التايم طول ما هو رقم صغير انت مرتاح. ليه؟ لانه ما صار عندك مشكله. لما يصير يتضاعف ويزيد معناته في عندنا مشكله. ايش هي المشكله؟ مش انت اذا وصلت ل 240 راح يعمل لك فلاش. كيف الراوتر راح يعرف انه هاي النتورك داون وصار لها 240 ثانيه مش شغاله؟ عن طريق التايمر هذا. هذا التايمر كل 30 ثانيه بتصفر وبرجع من جديد. شو هاي في لاحظ الارقام تغيرت. طول ما هي بتوصل ل 30 وبترجع صفر وبترجع ل 30 بترجع صفر، انا شغال طبيعي والريب بروتوكول شغال طبيعي. متى بيكون مش طبيعي؟ اذا صار يزيد. اذا صار يزيد معناته في كونكشن ايرور بهاي النتورك. فهم الفكره؟ اه. مش قلنا بوصل ل 240 بصير فلاش؟ كيف بيعرف الراوتر؟ عن طريق هذا الرقم لازم يضل ايش؟ يطلع وينزل يطلع وينزل ما بين 30 ويرجع صفر، ما بين 30 ويرجع صفر. مش انت بتبعت ابديت افري 30 ثانيه؟ هاي اللي بشطب. ما الابديت يعني ايش؟ والريب شو بيعمل؟ باخذ الراوتنج تيبل كله بزته على الجبال، فهذا كل 30 ثانيه بيعمل له ابديت. فهمت علي؟ فبيصفر وبرجع من جديد. مين عنده سؤال لغايه اللحظه هاي؟ هل من سالم فنجيب؟ طب الحمد لله رب العالمين. لازم عشان تكون الدنيا شغاله صح لازم انتقل للريب فيرجن 2. كيف يمكن الانتقال الى الريب فيرجن 2؟ conf t راوتر ريب انتر فيرجن 2. دقيقة عشان اريحكم بشغلة and copy run start. نفتح نوت باد. افتح نوت باد واكتب وراي conf t انتر راوتر ريب انتر فيرجن 2 انتر and انتر copy run start. واكبس انتر كذا مرة. مش نحن هنكتب نفس الكوماند على كل الراوترز وممكن نعمل له كوبي بيست ونريح راسنا. كنترول ايه بعدها كنترول سي. بعدين بفتح راوتر وانا على ادمن مود بكبس كبس يمين بس. على راوتر 2 مثلا اند كبس يمين. انتهى الموضوع. على راوتر 6 كبس يمين. راوتر 5 راوتر 4 راوتر 7 راوتر 3. خلصت. يلا. مش هيك اسرع؟
يروح على راوتر 3 يقول له شو اي بي ريب داتا بيس اي بي ريب داتا بيس كل عامل الكوماند راوتر 3. احنا مشكلتنا براوتر 3. شوف اذا راوتر 3 شاف النتورك صح معناته كل الراوترز عندنا طبيعي. احنا هذا الراوتر انا حاطه عشان نفهم الانعكاسات اللي بتصير للكوماند. فهمت علي؟ فاذا راوتر صح 3 اشتغل صح معناته وانت مغمض كل الراوترز شغالين 100% صح. ما غيرش شيء. طب نشوف بالله الفيرجن صح. شو اي بي بروتوكولز default version control send version 2 receive version 2 باس ايثرنت 0 على 0 send 2 receive 2. طب الدنيا طبيعي. طب ليه؟ هون اللي بيصير النتوركس راح تنبعت صح. اورجيكم شغله بس الكل يركز معي. طب اوكي بدي اجي هون على هذا الراوتر اللي هو راوتر 5 واشوف شو ببعث. هون راوتر 5 باعت. طبعا قلنا ببعت ايش؟ مالتي كاست. يا ريت الكل يتبع معي. الرساله اللي بعتها ريب فيرجن 2 بعتها ايش؟ مالتي كاست مسج. كم الاي بي؟ 224.0.0.9. شو بعتت؟ بعت شبكات. لاحظ اي بي ادرس 10.0.0.0 وبعت له السبنت ماسك 255.0.0.0. ليه؟ لانه هون اذا بتلاحظوا بالشو اي بي ريب داتا بيس معمول عندك شيء اسمه اوتو سمري. اوتو سمري يعني ايش؟ اختصر الشبكات. فالراوتر لما يجي يبعت ويشوف الاوتو سمري بيعتبر هذول الشبكات كلهم على انهم ايش؟ وان نتورك فبيبعتهم زي ما هم. طب الحل لازم امنع الرب انه يعمل سمري. امنع انه يختصر الشبكات. كيف بمنعه؟ لاحظ لو انا جيت على الراوتر اي راوتر من الراوترز هذول كونف تي قلت له راوتر ريب قلت له نو اوتو داش سمري وانتر. شو يعني؟ ما تعملش اوتو سمري على كيف تختصرش الشبكات. حلو. هذا الكوماند نفس الشيء حطه على النوت باد. بدل ريب فيرجن 2 قول له نو اوتو داش سمري وخذه كوبي وزدته على كل الراوتر. احنا ممكن نعملها مع بعض. يعني ممكن اجي اقول له راوتر ريب فيرجن 2 اوتو نو اوتو سمري بس انا عملتها منفصل عشان نفهم كل كوماند شو وظيفته. على كل الراوترز اكتب الكوماندز هاي واعملها بيست. كل كتب الكوماند. على كل الراوتر. وارجع واعمل شو اي بي ريب داتابيس على راوتر 3 بس تخلص وانظر جمال المنظر. راح تلاقي كل نتورك انفصلت عن غيره.
يس 100%. وابعت معاهم سبنت ماسك او لا. بس شباب معلش طلعوا معاي، معلش تركزوا معاي شوي يا ريت. على راوتر 3 ترك الماوس، ركز معاي على راوتر 3. انا في شغله كثير مهمه لازم ننتبه لها. شو اي بي ريب داتابيس. انا هون بشوف مين النتوركس اللي انا بعرفهم. اذا بتلاحظ هذول لسه موجودين، بس بنفس الوقت عندي هدول، صح؟ لو رحت على معاي الكل، بس شباب يا ريت تركز معاي، لاني انا بدي احكي لك معلومه تفيدك انت. شو اي بي راوت، نفس المبدا، ال10.0.0 موجوده وهذول موجودين كل واحده لحالها. طب ليه ما نشطبش هيك؟ اللي بيعرف ليه ما نشطبتش المحاضره الجايه بدي اعطيه 5 دقائق بريك زياده. نو نو، لازم استنى 240 ثانيه، صح؟ لاحظ الرقم شو ماله؟ صار 57، يعني بزيد. بعد متى راح تتفضل نتورك؟ بعد 240 ثانيه. شيك احنا متفقين؟ لك 5 دقائق زياده، المحاضره الجايه بريك. لازم يمر 240 ثانيه عشان ينعمل دروب للنتورك. لاحظ، بلاش نشطبه، لاحظ التغوا هنا بقول لي بوسيبلي داون، بوسيبلي داون، يعني شوي صغيره راح تلاقيها صارت مباشره. برجع بكرر، الرب اذا كنت معرف عليه نتوركس او صار عندك مشكله بالنتوركس، ما راح تنحذف الشبكات مباشره، لازم يمر 240 ثانيه عشان يعمل فلاش للنتورك. وضحت ليش كان الموجودات؟ هسه لو قلت له شو اي بي ريب داتا بيس، الشبكات تبعت الاس او تسمى، راح تكتب لي جنبها بوسيبلي داون، يعني قريبا راح تطير. واضحه الفكره؟ برجع بكرر، مش مهم الكونفجريشن قد ما هو مهم الشو كوماند. انت لما تروح تشتغل باي شركه بالدنيا ممكن تعمل كونفجريشن مره واحده في حياتك، اذا عملت. ممكن عمرك بحياتك بتعمل كونفجريشن، بس طول عمرك راح يكون مرتبط شغلك بالشو كوماند. ليه؟ لان احنا ترابل شوتنج بنشتغله اكثر من الكونفجريشن. الكونفجريشن بتكون جاهزه، انا مش مضطر كل يوم اعمل كونفجريشن للراوتر، بس انا مضطر تقريبا كل يوم اعمل ترابل شوتنج للنتورك تبعي. عشان هيك اذا بتلاحظوا محاضرتنا كلها راحت على مين؟ على الشو كوماند مش على الكونفجريشن. فيا ريت الكل يركز على الشو كوماند واقراها. خذ اللاب فاضي هيو على الشير، خذه معك على البيت، جربه وارجع طبق زي ما عملنا من الصفر، واعمل شو كوماند واعكس تغييراتك، شوف شو بصير معك. مهم جدا تفهم الشو كوماند، لانه بالانترناشونال اكزام اللي بده يقدم امتحان دولي 90% من الاسئله شو كوماند، و10% تحكي لك عن الكونفجريشن. اللهم اني بلغت، اللهم فاشهد. هيك بنكون وصلنا لنهايه حلقتنا لليوم، والتي كانت تتحدث عن الرب بروتوكول. في الحلقه القادمه باذن الله سنتعرف على البروتوكول التالي، وهو الاي اي جي ار بي، ولكن بعد ما نعمل اوثنتيكيشن على الرب بروتوكول. فخزن اللاب تبعك قبل ما تسكر.